السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا بخير على خير. رمضان كريم، الله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ويدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة والعافية. ما عرفتش راه واضحة ولا لا، كنتمنى انه يكون واضح معكم. سلو صحي لذيذ معلك بدون سكر بدون زيت بدون زبدة، إذا صحي 100% بدون دقيق، اذا بدون جلوتين بدون سكر. غنبقى نقول لكم بدون، غادي تشوفوا معايا ان شاء الله. اذا وصفه زوينة ان شاء الله، مغاير على السنوات اللي فاتت، دائما الجديد والجديد والتقدم، وكنتحسنوا ان شاء الله الحمد لله، والصحي دائما افضل. شوفوا تبارك الله التعليقه ها نتوما، شوفوا تبارك الله بدون زيت، قلت لكم بدون دسم، غير المواد اللي فيه اللي خرجوا الدسم ديالهم الصحي. اذا غنقسمو، ما نطولش لكم في المقدمة، غادي نقسمو وتشوفوه ما شاء الله. سمعوا حتى التقرميشه، شوفوا كيفاش داير. ومن الاحسن نديرو هكا، راه كنقولها لكم دائما اننا نديرو الطريفات ونحتفظوا بهم، واللي بغى يهز طريف، اما مربعات يا اما اللي بغيتو، الشكل اللي بغيتو، مثلثات مربعات. المهم بانه ماشي ديك القاعدة ديال الناس كيديروها هكا مفرتت حبوب، والناس كياكلوا كياخذوا بالمعلقه ديالهم ويخشيوها في فمهم، وإلا شاط عليهم الناس كيرجعوه للسطل. اذا ماشي صحية وماشي ماشي ماشي نقية. اذا من الاحسن بحال هكا. ها نتوما نهزو ها نتوما ما شاء الله. الصورة كتبان لي ما واضحاش، ما عطيهاش حقها. اذا نتمنى لكم تجربوه، ودائما كنقول لكم ما تعجزوش وديروا واخا كمية صغيرة وما تبقاوش بلاش. اذا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال اعجابكم. وصفات كثيرة في القناة، ما عليكم الا تشوفوها وتجربوها، والوصفه اللي جاتكم زوينة ديروها، وانا متاكدة انه غيعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا بخير على خير. واخا راني زربانه كما قلت لكم، غنشارك معكم مهم طريقه اخرى للسفوف، سلو، تقاوت، كل واحد وشنو كيقول ليه. هانتوما يديا هنا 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 وها التواصل الاجتماعي الله يستر، التليفون كنجاوب. نسيت الفران درت فيه اكاجو والكاوكاو كاوكاو، نسيتو. راه دابا نيت حطيت واحد الفيديو تاع واك واك، بغيت غير نغوت واخا انا ما عنديش مع هذاك المصطلح، ولكن غير للهزل وصافي. كنت كنضحك مع بعض الاخوات. المهم غنقول لكم بعجاله، راني مشاركة معكم شحال من وصفه ديال السلو تقريبا، ولكن كل وحده مختلفة على الاخرى على صاحبتها. هنايا تقريبا باش نعقل معكم، نقولوا تقريبا هنا 360 300 على حسب هاد الوصفة ديال السلو او السلو بصفة عامة. ما عندوش واحد قد ما كانوا هاد المكسرات وهادو كتار من الاحسن. هاد المرة غنديرو معكم غير بإلان فقط، إلان حبوب. ها هو تغسلوه ولا تمسحوه مزيان، تنقيوه وديرتوه في الفران شوية. كلشي دابا اليوم درتوه في الفران. تحمروهم. هذا باقي شوية سخون، جلجلان بلدي نقصت هنايا واحد شوية كما كنقول لكم دائما، حيت ماشي كلشي نطحنوه. باش تبقى ديك التقرميشه وهذا. وممكن نقدر نزيد مع نقص شويه، كنبغيو نديرو غير الباروكه. اما تبارك الله والله الا باقي درتو في المجمد، راه شاركتو معكم المرة اللي فاتت، جا ما شاء الله وذوقت منه، ومع ذلك راه باقي. كما كتعرفوا ما عنديش انا بزاف مع هادشي، كنبغي نديرو غير الباروك في الدار والريحه ديال هاد الشهيوات ونشاركوا الاجواء. صافي غندير دابا هادشي تطحن في الماكينه، مشاركة معكم حتى الطاحونه. الماكينة اللي ما عندوش الله يسهل ليه فيها. غندير هذا وهذا وكاوكاو، هذا اللي غنعزلت، حيت تنتوما الا جرات لكم هاد القضية نصيحة ما ديروش. انا غنحيد دابا الاكثرية اللي تحرقوا، اللي شد فيهم اللون بزاف، حيت غيخسروا لينا غير المذاق ويخسروا لينا كلشي. اذا من الاحسن ما نديروش الا تحرق. صافي غادي مازال نعزل من هذا. غادي ندير هادشي من غير هذا، غندير هادشي هنايا شي جوج معلقات كبار مخلطين، نافع البستاني، حبه حلاوة، النافع البلدي. المهم كاين شي 3 الانواع هنا ولا 4 حتى هما درتهم في الفران. المهم هادشي راه في الفران 300 غرام 300 غرام 300 غرام. هذا تا هو كان 300 غرام ولكن راه حيدت منه، ماشي مشكل. السلو ثاني باش مزيان، واخا بغيتي تزيدي شي حاجة، شي مكون اخر كتزيديه حتى الاخر. الا بغيت نزيد مازال هذا الجلجلان واللوز غادي نهرمشهم، غادي نقرمشهم، نقرملهم في الفران، وهذيك الساعة نزيدهم ويكون خير. المهم ها نتوما معايا، ها نتوما تبارك الله شو كيفاش داير. ها هو تعلق، مازال مبغيتش نزيد عليه بزاف. شوفوا ما شاء الله. دابا غنحيدو نديرو هنا ونزيد المكونات. ها نتوما تبارك الله مازال ماشي زعما عطيتو شي طحين بزاف. ها هو معلق. الماكينة مشاركاها معكم الطحن ديالها، واللي بغاها مرحبا. هذا داكشي الاخر هرمشتو غير هنايا، بسم الله، بحال هكا باش تجي هذيك التقرميشه. شفتوا باش ما يجيش كله معلق، غيجي معلق ان شاء الله، ولكن هذيك العضه تلقاو فيها ولا تلقاو. ندير القرفه هيا حسب الذوق، تقريبا معلقه. ويو نسيت هذه كوزه كثرت، غادي ندوخهم. غنحيد شوية مع القراعي بحال بحال. ها القرفه كان داكشي كنقول له كيفاش فيها حبيبات، سبحان الله. الا يدك مشغولة هنا وهنا والتصوير، لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله. المهم حاولت نقص الكوزه كما تعرفوا، راه هضرت لكم عليها في السلوله في هذيك اللي فاتت في المخرقه او الشباكيه، بانها رسمت بانها كتدوخ، راه هضروا عليها هنا، كيستعملوها الشباب باش تدوخهم. هنا تقريبا هاد ربع قرعه ديال العسل، عسل حار من عند النحال، مبغاش يهبط وانا شاده التليفون غير بهادي. المهم غادي نديرو كامل صافي، وغادي ندلكو نحاول نجمعو، وغادي نرجع معكم باش نهودو بالمعلقه، معلقه ديال الخشب او ديال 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 البلاستيك كما كنقول لكم دائما. وصافي ها هما جميع، هو ما في شي حاجة واعرة، الواعر هو ملي كتخصك كلشي تحمريه وتنقيه اما هكا صافي. هذه المرحلة السهلة التي نقف. انتوما صافي درت هذاك الربع ديال شو تبارك الله كيمعلق، لا زبدة لا سكر، صحي 100%. وصفه على وصفه احسن. العام اللي فات درت شوية السكر، العام الاخر درت شوية زيت العود، دابا سبحان الله صحي 100% بإلان. قلت لكم الوصفات كتشابه ولكن ولا بدا كاين اختلاف، عام على عام كندير لكم اختلاف في الوصفة. اذا غنحطو دابا في الطبسيل تاع التقديم، دقناه لقيناه هو هذاك، هذيك الربع قرعه ديال راك شفتوا شحال درت على العسل، جات هي هذيك، غير هو ما درتش باش نزوقو. المهم انا غنحاول نديرو دابا في الطبسيل تاع التقديم وتشوفوا معايا. شوفوا ما شاء الله، مازال مبغيتش نطحنو بزاف، نوريكم. ها نتوما راكك راه معلق، ها نتوما شفتوا كيفاش داير. يلا نتلاقاو في التقديم ان شاء الله. وهذه هي الطاحونه، الناس اللي ما عرفوهاش ولا ما شافوهاش عندي في الفيديوهات السابقه. وها هو السلو ديالنا. بغيتو تزيدوا الكميه، بغيتو كمية وفيرة كثيرة، غادي ندوبلوا المقادير وتحصلوا على سلو ما شاء الله لذيذ صحي. اهم حاجة انه صحي بدون جلوتين، ما عرفش، المهم وصفه زوينة صحيه، نتمنى تجربوها وما تبخلوش على راسكم ولا على وليداتكم، ما تعجزوش. كنقولها دائما في الشباكيه، في اي حاجة اللي كتجيكم صعيبة انكم تجربوا واخا غير شوية وما تبقاوش بلاش، ولا السيلياكي اللي عندكم. هذا من درتو لينا كاملين هذا العام، حتى العام الاخر درت واحد لينا كاملين. اذا لاش الا نغياكلوه كلشي العائلة، ما في مقادير بدون جلوتين وبالجلوتين. وصفه زوينة ياكلوها جميع الاسرة العائلة. اذا كنديروا شوية الباروك. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفة ولا الوصفات ديال السابقة وصافي. وان شاء الله دابا درت سلسلة ديال اسبانيا، وقفتها، ماشي وقفتها، المهم حبستها بهذا الفيديو، ولكن غندير مجموعة، كندير مجموعة كل حاجة كتلقاوها بوحدها. بحال السلور غتلقاوه مع السلو تقاوت ديال الفيديوهات كاملين في playlist بوحدهم. ديال اسبانيا، حيت قلت انا تنكمل تاع اسبانيا، ولكن الناس كيسولوا على الوصفة ديال السلو، وبغيت ثاني ندير لكم وصفه جديدة لما لا، واخا ما كنتش موجده اليوم، ما قلت ما غاداش نصور، وسبحان الله قلت صورت. ما كنبغيش نبخل عليكم باي حاجة، نتوما ما تبخلوش علينا بتعاليقكم الزوينة و j'aime واشتراك الوصفة مع الاهل والاصدقاء والاحباب وتعاليقكم الزوينة. ولا كنتم مازال ما مشاركينش في القناة شاركوا فيها وضغطوا على زر الجرس يصلكم كل جديد. وتسناو ان شاء الله الشباكيه، حيت الناس زربوا بهذا الشيء، انايا كنكون دائما اخر شحال هذه راه حتى الليلة قبل ولا، ولكن دابا الناس كيسولوني وهذا الوصفات. اذا حاولت دابا ان شاء الله باقي شي اسبوع لرمضان، الله يبلغنا رمضان ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين، ويساعدنا وعلى الصيام والقيام وفعل الخيرات وترك المنكرات، ونبدا ما تفكرش غير بالشهوات، نوجدوا حتى انفسنا روحانيا ونفسيا للصلاة والقيام وقراءة القرآن ان شاء الله. الله يتقبل منا ومنكم. اذا مرحبا بالجميع، وقناة ان شاء الله غتعجبكم، راه فيها بزاف قلت لكم الوصفات. بالنسبة لهذه السلو تقاوت والشباكيه حتى هي راه جاية وصفه اخرى ان شاء الله. وتنتوما صايبتوا شي حاجة ولا مازال؟ كاين الناس بزاف اللي كيسبقوا بزاف كيوجدوا، وكاين اللي حتى لاخر لحظة، وكاين اللي بين وبين. اذا نتوما من ايهم؟ يلا السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله.